هون اخي هون. لك شو هالمصيبة هي اللي بتجينا؟ شغل بالنهار وسهر بالليل. طول بالك صبري، طول بالك، هلا دريت من اصحابي سارقين فرن الشاغور وباب سريجة كمان. معناها قصة الحرامية مزبوطة. ايه مزبوطة مزبوطة، مشان هيك لازم نضل فاتحين عيوننا 10 على 10. سليم روح ريس مع عبده قوام لشوف. عمرك قوام. دير بالك خالي، نبهت على ابو فارس؟ ايه نبهت على ابو فارس وقلت له ما يفتح باب الحارة لابن مخلوق. طيب خلونا نفوت هيك يلا يلا يا رب. شوف يا فارس، الحق دكاتك في حرامية هني. يخرب بيتك، لك شو هالحرامية؟ لك ولا ولد عصام. شوف لسه، شوف لسه في حدا ثاني. بوس ايدك يا عمو. لك شو بدك، لك شو عم تساوي؟ بوس ايدك يا عمو، بوس ايدك. تعال معي. انت من اي حارة؟ استفعد رزقك انت، تعال معي. يا رب دخيلك يا رب. طمنيني يا ما طل حدا منهم؟ شفتي حدا اجالك بنتي؟ هلا الا ما حدا يجي منهم ونطمن. يا دافع البلا، يا دافع البلا يا الله، طمنا يا رب دخيلك.